بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نتنبه جيدا أيها الإخوة الأكارم إلى ضبط أزمنة الحروف. السين، الحاء، هذه حروف الرخوة، فلا بد أن يكون زمنها طويلا، فنقول بسم الرحمة، بينما زمن الميم حين نقف عليه الرحيم هذا حرف بيني زمنه أقصر من الحرف الرخو. كذلك حرف الراء الأولى الراء، هذه الراء الأولى الساكنة يكون زمنها أيضا بينيا كزمن الميم التي نقف عليها. واضح أيها الأحبة؟ اضبطوا هذا الميزان أثناء التلاوة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. والفجر. أسمع من تلاوة بعض الإخوة أن بعضهم يكسر حرف الجيم فيقول والفجر، فجر ج ج ج، فيميل أو يجعل القلقلة فيها شائبة كسر، وهذا ليس بصحيح. الآن سنجرب كيف نعلمها نحن لإخواننا وطلابنا في حلقات القرآن الكريم، نعودهم أن يقفوا على حرف الجيم الساكن المقلقل كما سنتدرب الآن عليها، حتى نضبط صوتي هذين الحرفين، لأننا حتى ننطق بهذا الحرف سليما أو بهذين الحرفين نقف على الجيم ساكنة مقلقلة، ثم ننطق الراء لوحدها منفصلة، ونتأمل هذين الصوتين ثم نحاول جمعهما بهذه الطريقة. والفجر معي، والفجر. والفجر. تمام، هذا صوت الجيم. ثم أقول أر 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 أر. والفجر. والفجر. أيوة بهذه الطريقة. والفجر. والفجر. وليال عشر. وليال عشر. لماذا أطلنا في زمن الشين؟ لأنها حرف رخو، إذن لها زمن طويل. وليال عشر. وليال عشر. لا نقول عشر عشر عشر، هكذا كسرنا الشين، الأصل أن تكون ساكنة. تنبهوا بهذه الآلية والطريقة. وليال هذه شين ساكنة، ثم أنطق الراء بعدها أر. وليال عشر. وليال عشر. والشفع والوتر. والشفع والوتر. أسمع أيضا صوت سين مع همس التاء، لا نقول والوتر والوت، هذا الصوت المصاحب لهمس التاء غير صحيح. لا نقول وتسر، هذا خطأ. إنما نجعل اللسان حين نقرع مخرج التاء نجعل الهمس قرب مخرج التاء قبل أن ننزل اللسان إلى أسفل. هكذا يكون همس التاء. والشفع والوتر. والشفع والوتر. حاول ألا تضم الشفتين، تنبهوا إلى هذا الخطأ، كثيرا ما نضم الشفتين عند الشين الساكنة، هذا ليس بصحيح. والشا، أعيدها معي. والشا بهذه الطريقة. والشفع والوتر. والشفع والوتر. والليل إذا يسر. والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. هل في ذلك قسم لذي حجر. لا نفخم الراء، هنا الراء أتت ساكنة وسبقها ساكن وقبل ساكن غير ياء، لأنه لو سبق الراء الساكنة ياء ساكنة فإنها ترقق قولا واحدا،
لكن إن سبقها حرف ساكن غير الياء وسبقه كسر فلا بد أن ترقق الراء، فنقول حجر ولا نقول حجر. هل في ذلك قسم لذي حجر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. را تنبهوا ألا نرقق الراء إذا ما في هذا الموضع لأنها مفتوحة فمن حقها أن تفخم. را ولا نسلب الهمزة حقها من الكسر فلا نقول إرم وإنما را معي را إرم ذات العماد. التي لم يخلق مثلها في البلاد. التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد. وفرعون ذي الأوتاد. نتنبه إلى صوت الراء ألا ينقطع فلا نقول فرعون فرع. حرف الراء حرف بيني يجب أن يبقى صوته مستمرا لا يصح أن ينقطع وإلا أصبح شديدا. لا نغلق المخرج إغلاقا محكما بل إن للراء آلية لعلنا نوضحها لاحقا إن شاء الله في أحد الدروس النظرية إن يسر الله تعالى. فنقول وفرع وفرعون ذي الأوتاد. وفرعون ذي الأوتاد. الذين طغوا في البلاد. الذين طغوا في البلاد. فأكثروا فيها الفساد. فأكثروا فيها الفساد. ولا نقول فصب كرروا معي الآن فصا أيوة. فصب عليهم ربك سوط عذاب. فصب عليهم ربك سوط عذاب. من الأخطاء التي تقع هنا البعض يقول صوت والأصل أن تضبط مخرج السين فتقول سوط عذاب. سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. إن ربك لبالمرصاد. هذه الراء هنا مفخمة قولا واحدا لا يجوز فيها الوجهان لأنها جاءت ساكنة سبقها كسر أصلي ولكن ماذا أتى بعدها؟ حرف استعلاء. ماذا به؟ حرف استعلاء غير مكسور. لو كان مكسورا لجاز فيها الوجهان ولكن لأنه أتى بعدها حرف استعلاء غير مكسور فلا يصح أن يكون فيها الوجهان إنما فيها وجه واحد هو التفخيم. لذلك نقول لبالمرصاد.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. تنبهوا إلى تحقيق مخرج الهمزة هنا، ولا نقول وأما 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 وأما، واضح الصوت؟ إنما يجب أن نحقق الهمزة فنقول وأما وأما. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا. تنبهوا إلى ضبط صوت الألف، فمن الخطأ الذي يعني يشتهر كثيرا عند بعض من يقرأ أنه ينهي صوت الألف بهمزة، أي يجعله حرفا محققا. والإمام ابن الجزري ماذا قال في المنظومة؟ حروف مد للهواء تنتهي، فهي حروف مقدرة لا تنتهي إلى مقطع محدد محقق، إذن صوت الألف هكذا ينتهي. كلا لا، ولا نقول لا. انتبهتم كيف ينتهي الصوت إلى همزة؟ نحاذر من هذا الخطأ، وقفت عليها عمدا حتى نضبط هذا الصوت. كلا بل لا تكرمون اليتيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون على طعام المسكين. شيخ حسن، لا نقول على طعام طا، وإنما نجعل فقط هذه فتحة، لا نضم الشفتين عند النطق بهذه الطاء. ركز معي، لا نقول طا، وإنما نقول طا، فقط نباعد، نقرع مخرج الطاء ثم نفتح الفم، نخرج الحرف من مخرجه وتتبعه الفتحة مباشرة، فنقول طا. كرر معي هكذا، طا. لا، أنت الآن تضم الشفتين، طا. أيوة هكذا. حاول أن تتدرب على وضع مرآة أمامك حين تقرأ، وتأمل كيف تنطق بهذه الطاء، وكذا الحروف المستعلية الأخرى. وتأكلون التراث أكلا لما. وتأكلون التراث أكلا لما. الغنة أكمل ما تكون في النون والميم المشددتين والمدغمتين، لذا زمنها هنا أطول ما تكون. لما. وتحبون المال حبا جما. وتحبون المال حبا جما. لا نقول حبا جما، حبا جا. لا نقول حبا. ماذا فعلنا الآن؟ ضممنا الشفتين في غير موضع ضم. حبا جما. حبا جما. كلا إذا دكت
الأرض دك. تنبهوا إلى التمييز بين الهمزة المرققة ثم الانتقال إلى الراء المفخمة في هذا الموضع، لأنها ساكنة سبقها فتح، فنتنبه إلى تخليص هذين الحرفين، فنقول را أر أر أر، ولا نقول أر. واضح يا إخوة؟ كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. وجاء را، لاحظوا را، وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيوم، تنبهوا إلى إظهار صوت الياء. الياء هنا يا إخوة محققة لأنها متحركة، فمخرجها محقق من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، فنقول فيا يا، ولا نقول فيوم فيا يا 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 فيا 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 فيا. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة. سمعت أثناء التلاوة البعض يقول المطمئنة، المو، نحاذر من هذا. المط، ولا نقول المطمئنة. انتبهنا يا إخوة كيف يصبح الصوت؟ لا نقول المطمئنة، هكذا جعلنا شائبة حركة أو شائبة ضم مع صوت الطاء الساكنة، وهذا غير صحيح. قفوا معي على الطاء وتأملوا صوتها حال سكونها. المط هكذا. المطمئنة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.